عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية، وهي المحاضرة رقم 32 من الوحدة التاسعة. ومحاضرة اليوم حنتكلم فيها على موضوع مهم جدا اسمه الفيزور. موضوع الفيزور دخل بمفاهيم جديدة برياضيات جديدة لتسهيل التعامل مع الدوائر الموجية، خاصة بكرة لما ندرس دوائر كهربية فيها مقاومات وفيها ملفات وفيها مكثفات، وهنالك علاقات مختلفة للجهد والتيار على كل عنصر من هاي العناصر. فلما بدي أجي أحل هذه المعادلة فالفيزور بيسهل علي هذا التعامل، خاصة لما بتكلم على مصدر تيار متردد أو مصدر جهد متردد. فالتعامل مع الساين والكوساين بغلب شوية، والتعامل معه قد يضعنا في في خطأ. فلما ننتقل إلى الفيزور حنلاقي إنه الموضوع صار أسهل. في الفيزور باختصار شديد جدا إني أنا بدي أنتقل من الحركة الموجية إلى حركة متجه يدور بسرعة زاوية مقدارها أوميجا. هذا حيفتح لي الباب لدراسة الفيزور وتطبيقه على relations for the circuit element والimpedance والcombination of impedance. محاضرة اليوم حتتناول بعض المفاهيم الجديدة في الرياضيات التي تخدم موضوع الفيزور، لكن خلينا نمهد لهذا الكلام بشكل بسيط. هذه موجة جيبية اللي وصفناها في المحاضرة اللي فاتت انه V of T بتساوي VM، فهذه الدالة هي دالة ساين أوميجا تي زائد فاي. هذه الدالة الجيبية بإمكاني إني أمثلها بفيزور دياجرام، بمعنى إني آخذ الأمبليتيود تبع السيجنال اللي هو الفي ام، وهذا أعتبره متجه. هذا المتجه طوله في ام ويدور مع عكس عقارب الساعة، بحيث أن مسقطه عند أي زمن t على محور y بيعطيني قيمة الدالة v of t عند ذلك الزمن. بمعنى أنه لو أنا تكلمت عن النقطة هذه النقطة مسقطها هنا قيمتها كام؟ v of t. هذا هو ال v of t تبعك. أوكي؟ إذن تتغير مع الدوران، تتغير المتجه الأحمر هو الفيزور حسب الزاوية تبعتك. فإذا كانت الفاي بتساوي 0 فمسقطه على محور واي ايش بيساوي؟ 0. طيب متى بيكون أكبر ما يمكن؟ لما بيكون عند زاوية 90. فلاحظ لما تكون الفيزور هذا عند 90 مسقط على محور واي هو في ماكسيمم اللي هو النقطة هاي، ما بينهما هو ياخذ القيمه هاي. لما بروح على الطرف الثاني بصير المسقط وين؟ يتناقص. لما بتروح على الطرف هذا بصير بالسالب. شوف الانيميشن هذا، لاحظ انه السيجنال تبعتك اللي هي الموجه تبعتك هي عباره عن حركه مسقط المتجه الدوار على محور مين؟ على محور واي. وهذه النقطه لو انت ثبتت الزمن تعطي لك ايش؟ قيمة ال V of T عند تلك اللحظة التي انت ثبت عليها. وفي المقابل انا نمزجت الحركة هذه اللي هي حركة الفيزور لحركة ايش؟ الموجة. فبالتالي لما يصير عندي موجتين معناته كل موجة من هذه الموجات بدي اعطيها فيزور خاص بها. فالموجة اللي باللون الازرق هذه مزاحة بمقدار 90 درجة الى اليسار، معناته هي بتتقدم عن الموجة الحمراء بإيش؟ ب90 درجة. ولذلك هذه الموجة صارت وين؟ هنا وهذه هنا. إذا كانت هاي بتمثل الكوساين، هذه بتمثل مين؟ الساين. لما بصيروا 3 موجات إذا كل واحدة من هدول حيكون لها إيش؟ حيكون لها الفيزر الخاص بها. وبالتالي إذا أنا حولت الحركة الموجية إلى فيكتورز، والتعامل مع الفيكتورز في الحالة هذه جمع وطرح وقسمة بيكون أسهل بكتير من إيش؟ التعامل مع الساين والكوساين. هذا بالنسبة لك اللي هي عبارة عن قيم المختلفة ل V of T للثلاث موجات هدول
التي لها نفس التردد، أي أنها تدور بنفس الأوميجا عند زمن تي. وبالتالي لو أنت أخذت سناب شوت لهذا المشهد حتجد أن لكل متجه من المتجهات الدوارة هذه له مسقط على محور مين؟ على محور واي. قيمة الواي هي تعادل قيمة الجهد عند تلك النقطة، وهيك أنت بتقدر تعرف الفيز ديفرنس between the three waves. نأتي الآن إلى شرح معنى what are phasors. Phasors provide a simple mean of analyzing linear circuit excited by sinusoidal waves. إذن إحنا بنوفر الأداة الرياضية التي تجعل التعامل مع الدوائر الكهربية التي تثار بواسطة sinusoidal waves أو sinusoidal source أسهل بكثير من إيش؟ من التعامل مع الدوائر الموجية. الفيزور is a complex number، معناته هو جزء حقيقي وجزء تخيلي. هذا الكومبلكس نمبر ريبريزنت معلومتين، الامبليتيود اند فيز. انا بهمني اعرف الامبليتيود والفيز. فلذلك لو انت جيت تخيلت الاكس اكسس هو الريال اكسس وهذا الايميجينري اكسس، بمعنى انه هذه القيم اللي بياخذها 1 و2 و3 و4 و5 اللي هي الحقيقيه، وهذه القيم بياخذها هي جي و2 جي و3 جي و4 جي في اتجاه الموجب، او سالب جي وسالب 2 جي. فاي نقطه زد هذا بتعطي لك اللي هو المتجه مين؟ متجه زد، اللي هو في الحقيقه عباره عن كومبلكس نمبر، عباره عن ايش بيساوي؟ بيساوي اكس زائد جي واي. اذا المتجه تبعك او الكومبلكس نمبر تبعك زد في الصوره الريكتانجولار فورم هو عباره عن ايش؟ عن قيمه الحقيقيه زائد القيمه الايش؟ التخيليه. اذا زد تساوي اكس زائد جي واي، وبالتالي هو عباره عن اكس، هاي احداثياتها اكس وجي واي. الاكس والواي ممكن تمثيلهم ايضا باستخدام البولار فورم. البولار فورم هو عباره عن الضلع R والزاويه فاي، وبالتالي بامكاني امثلهم طبعا بدي اياك تعرف شغله هنا، انه الجي هي عباره عن جذر ناقص 1، الاكس is the real part and y is the imaginary part. بالنسبه للبولار فورم هو R وفاي. اذا بدل ما كان عندك اكس تساوي اكس وجي واي او اكس وجي واي، صار عندك ايش؟ R وفاي. هذه عباره عن الامبليتيود تبع الفيكتور R، والزاويه التي يصنعها مع محور اكس او الريال اكسس هي الزاويه فاي اللي بتحدد وين الفيز تبعه. وهنالك ايضا تمثيل اكسبوننشال، بحيث انه الفيكتور او الكومبلكس نمبر زد بيساوي في الاكسبوننشال فورم بيساوي ار اي اس جي فاي. عندك 3 صور مختلفه لتمثيل الفيزور، اما الريكتانجولار كوردينيت، الريكتانجولار فورم، او البولار فورم، او الاكسبوننشال فورم. النموذج الاسهل هو اللي حتستخدمه. فبدي اياك تتعلم كيف تحول من الريكتانجولار للبولار للاكسبوننشال. خد بالك معايا بالاستعانه بالرسمه هاي بتلاقي انه هنالك علاقه واضحه ما بين ان الكومبلكس نمبر زد كاكس وواي وار وثيتا، لانه هذه الار هي عباره عن الوتر في المثلث قائم الزاويه اكس وجي واي. فالار ايش بتساوي؟ بتساوي الجذر التربيعي لاكس تربيع زائد واي تربيع. والفاي ايش بتساوي؟ بتساوي تان انفرس لواي على اكس. لاحظ التعامل مع الكومبلكس نمبر قريب جدا من التعامل مع مين؟ مع الفيكتورز. اذا للتحويل من الريكتانجولار الى البولار، يعني اذا انا اعطيتك اكس وواي تستطيع ان تحسب ايش؟ ار وفاي. طب اذا اعطيتك ار وفاي كيف بتحسب اكس وواي؟ الاكس هي عباره عن ار كوساين الفاي، والواي هي عباره عن ار ساين الفاي.
من جيب الزاوية وجيب تمام الزاوية. إذن هدول الأربع علاقات بدك تستخدمهم للانتقال من الريكتانجولر للبورر أو من البورر للريكتانجولر. أيضا تذكر العلاقة الأساسية Z تساوي X زائد Jy. عوض عن X بقيمتها في الإحداثيات البولر R كوساين فاي زائد J ساين فاي. خد الار عامل مشترك، فبتصير عندك الزد بتساوي ار كوساين فاي زائد جي ساين فاي. تعلم ان اي اس جي فاي، تعلم ان اي اس جي فاي ايش بتساوي؟ بتساوي كوساين فاي زائد جي ساين فاي. هذه العلاقة لما تيجي تدخلها هنا فبتعطي لك زد تساوي ار في اكسبوننشال جي فاي. إذا صار أنت الآن عندك تمثيل للأعداد المركبة باستخدام الريكتانجلر فورم والبولار فورم والإكسبوننشيال فورم. جميع الأشكال هذه بتلزمني في التعامل مع الفيزور ككومبلكس نمبر. تذكر العلاقات التالية، هذا بدك تكون متذكره بالنسبة لك كخريطة. الزد بتساوي اكس زائد جي واي، والجي اللي هو الكومبلكس نمبر جذر سالب واحد. الزد بتساوي ار اللي هو الامبليتيود والزاويه التي يصنعها مع الريال اكسس فاي، والزد بتساوي ار اي اس جي فاي. الار تساوي جذر تربيع لاكس تربيع زائد واي تربيع، والفاي بتساوي تان انفرس لواي على اكس. والعلاقه هذه بنسميها اي رولر ايدنتيتي اللي هي اي اكسبوننشال جي فاي بيساوي كوساين فاي زائد جي ساين فاي، حيث ان الكوساين فاي هي الريال بارت للاكسبوننشال، اما الساين فاي هي الايماجينري بارت اوف ذا ايش اكسبوننشال. هذه معلومات اخذتوها في الرياضات السابقه. الجي بتساوي سالب واحد جذر سالب واحد، الجي تربيع سالب واحد، اما واحد على جي ايش بتساوي؟ بتساوي سالب جي. اللي عندي الان احنا بنتكلم على مين؟ على الكومبلكس نمبر، لانه الكومبلكس نمبر في الاخر هو الفيزور، ومهاراتك في استغلال الفيزور تعتمد على مين؟ على فهمك للعلاقات اللي تربطهم مع بعض. لما بدك تيجي تجمع تو كومبلكس نمبر زد واحد وزد اثنين، فيفضل انك تستخدم الريكتانجولار فورم. ليش؟ لانه الريكتانجولار فورم ايش بقول لك؟ اجمع الاجزاء الحقيقيه زائد الاجزاء الايش؟ التخيليه. اما بالنسبه للسبتراكشن فبقول لك اطرح الحقيقي ناقص مين؟ ناقص التخيلي. فبتصير العلاقه تبعتك اكس واحد ناقص اكس اثنين زائد جي في واي واحد ناقص واي اثنين. نيجي للضرب. الضرب بقول لك استخدم البولر فورم، لانه زد واحد في زد اثنين هي عباره عن حاصل ضرب الامبليتيود ار واحد في ار اثنين، اما بالنسبه للفيز فاي بجمعهم جمع. اما بالنسبه للقسمه بدك تقسم تو كومبلكس نمبر فبرضه استخدم البولر فورم. ايش بقول لك؟ ار واحد على ار اثنين، اما بالنسبه للفيز اطرحهم من بعض. بالنسبه لعمليه الريسيبروكال برضه استخدم البولر فورم. واحد على زد ايش بتساوي؟ واحد على ار، اما بالنسبه للفاي صارت سالب فاي. وجذر الكومبلكس نمبر هو جذر الامبليتيود ار، اما بالنسبه للفاي فهي قسمه 2 فاي اوفر 2. واضحه الفكره؟ هذه العلاقات بدك تتمرن عليها وتحفظها كويس. في شغله بسموها الكومبلكس كونجيجيت اللي هو قرين العدد المركب، اللي هو بيساوي الجزء الحقيقي ناقص جي واي. فكيف بدنا نجيبه؟ اما ار ناقص فاي او اكسبوننشال ار اكسبوننشال ناقص جي في فاي. هدول العلاقات التي تتعامل فيها مع مين؟ مع الكومبلكس نمبر. واحنا ليش درسناهم؟ لانه بكره لما بيكون انت عندك تو ساين ويفز بدي اجمعهم مع بعض، فبحول الساين ويف الى كومبلكس الى فيزور وبجمعهم، وبعدين بحصل على الامبليتيود والفيز الجديد.
غير لما تيجي تتعامل مع الساين ويفز وتتعامل معاهم كساين ويفز وتحاول تجيب الامبليتيود المحصل واللي هو الفيز النهائي. اذا بدك تطرح تو ساين ويف مع بعض بتحولهم الى فيزور وبتحولهم الى كومبلكس نمبر وبتستخدم العلاقه هاي. اذا بدك تضرب تو ويفز مع بعض بتستخدم العلاقه هاي. موضوع الان بقول لك فيزور فورمات فور ساينوسويدال فانكشن، اي الداله اللي انا كتبت لكم اياها قبل شويه في اوف تي ايش بتساوي؟ في ام ساين اوميجا تي زائد فاي. هذه الداله بدي امثلها بالفيزور، فبروح باجي للعلاقه تبعتي اي اس جي فاي بيساوي كوساين فاي زائد اي ساين فاي. هذه عباره عن شقين، شق حقيقي وشق تخيلي. الشق الحقيقي اللي هو الريال اوف اي اس جي فاي بيساوي كوساين فاي. الجزء التخيلي imaginary part of e اس i j of j of phi بيساوي ساين فاي. نحن الآن مخيرون هل نستخدم الجزء الحقيقي للتعبير عن الدالة اللي هي البريودك فانكشن أو أستخدم الجزء التخيلي للتعبير، وكلاهما بيزبط. واحدة بدلالة الكوساين وواحدة بدلالة مين؟ الساين. وقلت لكم أنتوا إحنا أحرار، لكن حنستخدم الجزء الحقيقي وحنلتزم فيه في الكتاب وفي كل الايش المنهج، انه انا بدي اتعامل مع مين؟ مع الكوساين. وبالتالي لو اجتك الداله بدلاله الساين كل ما عليك تحولها لمين؟ للكوساين. ليش؟ لانه احنا حنشتق العلاقه تبعتي بناء على مين؟ على الريال بارت. طيب الان الداله تبعتك اللي هي في اوف تي ايش بتساوي؟ في ام كوساين اوميجا تي زائد فاي. هذه في الحقيقة هي عبارة عن الجزء الحقيقي لدالة زي هذه. بس ايش هي هذه الدالة؟ ار ريال مين؟ ريال في ام في اي اس جي اوميجا تي زائد فاي. ليش؟ لانك انت استبدلت الواحد اللي كان مضروبة في الكوساين بفي ام، هذه مضروبة في في ام، وبدل ما عندك فاي صار عندك اوميجا تي زائد فاي. إذا صارت هذه الدالة هي عبارة عن الريال بارت لمين؟ الريال بارت لهذا الجزء في اس ام في اكسبوننشال اي اس جي اوميجا تي زائد فاي. بمعنى انه الاي اس جي اوميجا تي زائد اي اس فاي بصيروا مجموعين مضروبين في بعض، بدل ما هم مجموعين بصيروا مضروبين في بعض. فصارت عندك الفي اوف تي بتساوي الريال بارت لفي ام فاكسبوننشال جي اوف فاي فاكسبوننشال اي اس جي اوميجا تي. الان الاي اس جي اوميجا تي هذا بيعطي لك التردد الزاوي اللي هي سرعه الايش؟ التذبذب. اما بالنسبه للفي ام والاي جي اوف فاي هذه بتعطي لك الامبليتيود والفيز. احنا ايش بهمنا غير الامبليتيود والفيز في الفيزور؟ مظبوط ولا لا؟ الفيزور عباره عن متجه طوله في ام ويصنع زاويه مع الريال بارت مقدارها فاي. اذا الجزء اللي مكتوب باللون الاحمر هذا هو الفيزور اللي انا بدور عليه. لذلك اصبحت المعادله تبعتي التي تمثل الداله الجيبيه هي عباره عن الريال بارت للفيزور في اي اس جي اوميجا تي. اذا بمجرد ما تعرف الفيزور انت عرفت كل شيء. إذا صار عندك the phasor V هي الفيزور ريبريزنتيشن magnitude VM phase phi of the sinusoid VT. إذا باستخدام الإيرولر ايدنتيتي تمكنا من تحويل الكوساين أو الساين فورم of the wave function إلى علاقة exponential باستخدام الإيرولر ايدنتيتي باعتبار الجزء الحقيقي للدالة. وتبين لدي الفيزور في كتبته كابيتال وبولد. ليش كتبته بولد؟ عشان اميزه عن الايش؟ السكيلر. هذا الفيكتور في يمتلك في داخله في ام وفاي، بحيث انه الفيكتور في تبعي هذا ممكن اكتبه بالصيغه التاليه، هو عباره عن في ام
اكسبوننشال جي اوف فاي، او في ام والزاويه التي يصنعها فاي. هذه العلاقه. اذا بدل ما اتعامل الان مع في ام كوساين اوميجا تي، ستتعامل مع مين؟ مع الفيزور في اللي انا وصلت لكم اياه قبل شويه. اذا كان عندك الفيزور تبعك في بتساوي في ام ويصنع زاويه مقدارها فاي 1 او ثيتا 1، فانا باجي عند الجزء الحقيقي وبجيب متجه طوله في ام، ولان الزاويه بالموجب فانا بتحرك عكس عقارب الساعه الى زاويه مقدارها ثيتا 1. اذا الفيزور الاول الذي يمثل الداله في هو عباره عن ايش؟ هذا المتجه عند تلك اللحظه من الزمن. اما بالنسبه للمتجه الفيزور اي فهو اي ام وناقص ثيتا، فانت بتيجي هنا هذا المتجه طوله اي ام، ولان الزاويه بالسالب بتتحرك مع عقارب الساعه الى الاسفل، وبترسم المتجه مين؟ اي يصنع زاويه مقدارها ثيتا. وبالتالي انت الان تستطيع انك تحول، لانه هذه الفي ام لو انت بتيجي تكتبها بصيغتها الحقيقيه ايش بتساوي؟ بتساوي في ام، مظبوط ولا لا؟ كمل، كوساين اوميجا تي زائد فاي، صح ولا لا؟ هذه الفاي صارت ثيتا 1. اما بالنسبه لهذه ايش بتساوي؟ بتساوي اي ام كوساين اوميجا تي ناقص ثيتا 2. ولو اجيت انت ترسمهم زي كده، حترسم الاولى عامله زي كده، وحترسم الثانيه اللي هي متاخره عنها بزاويه عامله زي كده. التعامل مع الفيزور اسهل من التعامل مع مين؟ مع الدوال الجيبيه، لانه بكل سهوله تستطيع انك تحسب الفيز ديفرنس بينهم. ايش الفيز ديفرنس بينهم؟ اللي هي الزاويه هذه زائد هاي، صح ولا لا؟ هاي واضحه. اما من هنا كيف بدك تحسب الفيز ديفرنس؟ حتلاقيها صعبه شوي. ما فعلناه هو كالتالي. متذكرين الشريحه الاولى اللي حطيناها للداله الموجيه تبعتك؟ لو اخذت انا الجزء هذا من الداله الموجيه، هذه الداله الموجيه اللي هي معادلتها ايش بتصير؟ معادلتها في اوف تي بتساوي الريال بارت لفي اي اس جي اوميجا تي، اللي هي في الاخر عباره عن ايش؟ في ام كوساين اوميجا تي زائد فاي. هذه الداله بدي امثلها بايش؟ بالفيزور دايجرام. ايش اللي بيقول لي على الفيزور دايجرام؟ بدي انقلها على الفيزور دايجرام. فبروح باخذ ذا ماكسيمم امبليتيود اللي هو مقداره في ام. هذا الفي ام اللي هو المتجه هذا المتجه في ام الذي نصف قطر دائره، برسم نصف قطر الدائره مع الدوران. اوكي؟ واجيت عند النقطة هذه أخذت مسقط على محور مين؟ على المحور الريال بارت، فأصبحت هذه القيمة مين هي؟ هذه في at time t. هل في at time t بتساوي في ام؟ لا، مش دائما، فقط بتساوي في ام عند زوايا معينة أو عند إيش؟ ترددات معينة. لذلك قيمة هذه الدالة، النقطة هذه هي بتساوي مين؟ في اوف تي. الآن مع مرور الزمن انتقلنا إلى الزمن مين؟ تي نوت. الفيزور دار بنفس التردد ووصل إلى إيش؟ إلى هذه النقطة. الآن خذ لي مسقطه على محور الريال بارت، فصنع في اوف تي نوت هنا. قيمة الدالة أو قيمة هذه المسافة هي نفس قيمة الدالة هنا. إذن أصبح لدي representation باستخدام الفيزور لكل لحظة من اللحظات عند مين؟ لكل نقطة من النقط على الدالة الموجية تبعته، من خلال حركة مسقط النقطة على محور إيش؟ الريال بارت. طبعا تستغربش إني أنا لفيت الريال بارت والإيماجينري بارت بمقدار 90 درجة فقط عشان أعمل لك التشبيه هذا لمين؟ لدالة الكوساين. فبالتالي بصير عندك أسهل للتخيل
بدل ما يكون اللي هو المسقط على المحور الأفقي صار المسقط على مين؟ على المحور الرأسي. لذلك the relationship of V of E of J أوميجا T تساوي V of M اللي هي الماكسيمم في E of G أوميجا T زائد فاي. هذا الجزء وهذا الجزء ممثلين وين؟ ممثلين على الفيزور دايجرام. خلينا نشوف الآن الفرق ما بين الدومين ريبريزنتيشن والتايم ريبريزنتيشن. الآن لما بتكلم على الدومين ريبريزنتيشن أنا بتكلم على الدالة V of T بتساوي VM كوساين أوميجا T زائد فاي، واللي هي عبارة عن دالة موجية في محور واي اللي هو ال V of T وأوميجا T بالنسبة لمين؟ بالنسبة للتغير في الموجة. هذا بالنسبة لك بيمثل إيش؟ التغير في فرق الجهد عند كل لحظة من الزمن، مرة كان موجب ومرة كان سالب، وهيك أنت بعطي لك القيمة الفولتج as a function of time. هذا بالنسبة لمين؟ للتايم دومين. كذلك يخبرك عن الانجلر فريكوانسي. أما بالنسبة للفيزر دومين أو الفريكوانسي دومين له اسمين، هو بيعطي لك الدالة الموجية تبعتك بدلالة مين؟ بدلالة الكومبلكس نمبر الفيزر V اللي هو بيساوي VM ويصنع زاوية مقدارها فاي. إذا أنا انتقلت من الرسمة هذه إلى الرسمة هذه، هذه بنسميها مين؟ بنسميها الفيزر دومين. إيش عندك على المحور هذا؟ الريال بارت. إيش عندك هنا؟ الإيميجينري بارت. الفيزر تبعك VM هيو ويصنع زاوية مقدارها فاي عند اللحظة هاي. إذا هو بيعطي لك سناب شوت ات تايم تي بيساوي 0 أين كانت الامبليتيود والفيز. كذلك يخبرك عن ماجنتيود اند ذا فيز انجل. إذا المعلومات اللي بيعطي لك إياها الفيزور دايجرام تختلف عن المعلومات اللي بيعطي لك إياها التايم دومين. بالتالي بدي إياك تعرف كيف تنتقل من هنا لهنا وكيف ننتقل من هنا ونعود إلى إيش؟ إلى اللي هو التايم دومين. إذا بدك تنتقل من التايم دومين إلى الفيزور دومين أو العكس. هذا الكلام حنتعلم عليه من خلال المعادلات اللي حنحلها بعد شوية. نتعرض أحيانا إلى إجراء عمليات تفاضل وتكامل. لما أنت درست معايا الاندكتور والكاباسيتور، متذكر ولا لا؟ وجدنا أن هنالك علاقة تفاضل لدي في على دي تي عشان تطلع التيار، أو أنك أنت بدك تكامل التيار عشان تحسب مين؟ فرق الجهد. لما بتظهر لي عملية تفاضل وتكامل في الفيزور كيف بتتعامل معاها؟ احنا تعلمنا على الملتبليكيشن، تعلمنا على الديفيجن، تعلمنا على السكوير روت. خلينا نشوف التفاضل والتكامل ايش بصير. شوفوا سهولة الموضوع. هلقيت لما بتيجي تتكلم على الايكويجن تبعتك في اوف تي بتساوي الريال بارت لفي اللي هو الفيزور تبعك في اي اس جي اوميجا تي الذي يمثل الدالة الموجية في ام تساوي كوساين في ام كوساين اوميجا تي زائد فاي. اعطيني تفاضل دي في على دي تي، افرض طلب منك تحسب التيار. فانت لما بتيجي بتفاضل دي في على دي تي ايش بيساوي؟ ناقص اوميجا في في ام ساين اوميجا تي زائد فاي. هذا تفاضل الساين. الان بدنا نرجع دالة الساين بالسالب الى دالة كوساين بالموجب. ليش؟ لانه انا قلت لك تعامل مع الريال بارت للإيرلورر ايدنتيتي. فالان احنا محتاجين نرجع هذه لمين؟ لموجب كوساين. فايش بعمل؟ بضيف 90 درجة. فصارت عندك في دبليو ام كوساين اوميجا تي زائد فاي زائد 90، حيث الاوميجا اللي هي التردد الزاوي وفي ام الامبليتيود، وهاي كوساين اوميجا تي زائد فاي. اصبح لدي بكل سهولة ايش اعمل؟ انه الريال بارت، انه هاي تشكل الريال بارت لمين؟ لدبليو في اوميجا في في ام، اوميجا في في ام في اكسبوننشال جي اوميجا تي جي اكسبوننشال جي فاي و اكسبوننشال جي 90. اذا هذه الداله هي عباره عن الريال بارت لمين؟ لهذه الداله. الجي 90 الاي اوس جي 90 ايش بتساوي؟ بتساوي كوساين ال 90 زائد جي ساين ال 90، يعني 0 زائد جي.
لانه ساين ال 90 بايش؟ بواحد. فبالتالي تقول المعادله الى اي اس جي 90 بجي، احط لك باللون البني عشان تبين، في اوميجا في اي اس جي اوميجا تي. اذا الداله التفاضل، اذا تفاضل الداله هو باختصار الداله نفسها مضروبه في مين؟ في جي دبليو. لذلك this shows that the derivative of v of t is transformed to phasor domain عباره عن ايش؟ جي اوميجا في في. اذا بتاخذ انت الفيزور تبعك وبتضربه في جي دبليو، هذا بالنسبه لمين؟ للتفاضل. فبالتالي دي في على دي تي تستبدل في الفيزور دومين، هذا التايم دومين تستبدل في الفيزور دومين بجي دبليو في في. وبالنسبه لك الجي اللي هو الكومبلكس نمبر، والاوميجا اللي انا بعطي لك اياها 2 3 4 5 زي ما بدك. وبالتالي بدل ما تتعامل مع التفاضل صرت تتعامل مع هذه الداله. اما بالنسبه للتكامل فانت بتقسم الفيزور على جي في دبليو. اذا صار الان عندك ايش بدك تعمل في الضرب والقسمه والجمع والطرح والتحويل من البولر للريكتانجولار، وبالنسبه للتكامل وبالنسبه لمين؟ للتفاضل. قبل ما نحل بعض المسائل بدي اياك تعرف الفرق ما بين في اوف تي والفيزور. هما وجهان لعمله واحده، واحده تايم دومين والثانيه فيزور دومين. اول شيء ال V of t is an instantaneous or time domain representation، بينما الفيزور is a frequency or phasor domain representation. رقم 2 ال V of t هي time dependent. ايش معنى time dependent؟ تعتمد على الزمن. اما بالنسبه للفيزور V is not time dependent. رقم 3 V of t is always real، بينما الفيزور is always complex. الطريقة هذه لا تصلح إلا إذا كانت الترددات وحدة. إذن phasor analysis applies only when frequency is constant. زي لما بيكون عندك دائرة كهربية بمر فيها frequency 60 هرتز، فبالتالي عندك أنت جهد علاقته مع التيار، وكل من الجهد والتيار لا يتغير التردد فيهما، فبتقدر تستخدم ايش؟ الفيزور. خلينا نحل المسألة هاي. لدينا الدالة V بتساوي 50، ايش هي ال 50؟ الامبليتيود، والفاي 60، وعندي دالة جيبية ثانية V2 ولكن ممثلة بالكومبلكس بولر فورم عبارة عن 30 وناقص 50. أوجد محصلتهما V1 زائد V2. تذكر معايا جمع 2 complex number يفضل أن يتم من خلال الريكتانجولار فورم. لذلك هحول V1 إلى الريكتانجولار فورم اللي هو X زائد JY، وهحول ال V2 إلى X زائد JY. ففي البداية ال V1 بتساوي 50 و60، هتساوي 50 كوساين 60 زائد جي ساين 60 على الآلة الحاسبة. كوساين 60 بنص في 50 25، و60 ساين 60 اضربها في 50 بيعطيك 43 والجي زي ما هي. أما بالنسبة ل V2 ايش بتساوي؟ نفس الكلام، ولكن انتبه ناقص 50 هنا وهنا ناقص 50. أوجد قيمة كوساين ال 50 ناقص 50 على الآلة الحاسبة، اضربها في 30 واوجد قيمه هذا اضربها في 30 بيطلع معك 19 جي 19.3 ناقص جي. اذا انت حولت ال V1 من البولار فورم الى الكيش الريكتانجولار فورم. الان عشان تجمع ايش بدك تجمع؟ بدك تجمع R1 و R2 وبدك تجمع الفاي الواي مع الواي. اذا بصير عندك V1 زائد V2 بيساوي X1 زائد X2 زائد جي Y1 زائد Y2. طبعا انت بتجمع الأربعة ال 43 ناقص ال 23 بيعطيك 20. لعند هنا حليت المسألة، ولكن لأن السؤال بدأ
بالبولر بدي احوله لبولر. فاذا كان هذه الاكس وهذه الواي فبدي اجيب ار وثيتا. فالار ان بولر كوردينيت ايش بتساوي؟ الجذر التربيعي لل 44 تربيع بوينت 3 زائد ال 20.3 بيعطيك ايش؟ 48. اما بالنسبه للفاي ايش بتساوي؟ تان انفرس 23 على 44 على الحاسبه بتطلع معك 24. اذا في 1 زائد في 2 ايش بتساوي؟ 48.7 وتصنع زاويه مقدارها كام؟ 24.6. هذا بالنسبه لمين؟ لجمع تو كومبلكس نمبر. عندي العلاقه هاي ايش بلاحظ هنا؟ عندي الصيغه هذه 20 وناقص 30 تصنع زاويه ناقص 30 الفاي، وعندي الريكتانجولار كوردينيت او الريكتانجولار فورم 4 ناقص جي على 3 جي 3 مقسومه في هذول الاثنين. اول خطوه بتفكر فيها ايش بدك تعمل؟ بدي احول هذه البولار فورم الى ريكتانجولار فورم، واللي في المقام بدي افك الاقواس. فهنا البسط ايش حيكون؟ 20 كوساين الناقص 30 زائد جي ساين الناقص 30 مضروبين كلهم في 30، والمقام 4 في 5 ب20، و4 في ناقص 2 صارت ناقص 8 جي، و9 45، وجي في جي بجي تربيع في مين؟ في 18. إذا بكل بساطة انتقلنا من البسط هذا إلى البسط هذا، وفكيت الأقواس تحت المقام. على الآلة الحاسبة احسب لي قيمة 20 كوساين الناقص 30 وعوض لي عن جي تربيع بالمقام بسالب 1، فصار عندك سالب 18 مع 20 صارت موجب، إذا صار عندك 38 وناقص 8 جي و45 بيعطيك 37 جي، هذا المقام. أما بالنسبة للبسط فالطرف الأول صار 17.3 ناقص جي و4 ناقص 3 زي ما هي. هذا البسط بتجمع الاكس 1 مع الاكس 1 مع الاكس 2 وبتجمع الجي مع الجي، فايش بصير معك؟ 21.3 ناقص 13 جي على 38. هدول عشان ابسطهم هذا عبارة عن قسمة، والقسمة تفضل أن تكون بمين؟ بالبولار فورم. فبدي أحول البسط إلى بولر وأحول المقام إلى البولر، فالقسمة بتكون إيش؟ R1 على R2 في فاي 1 ناقص فاي 2. بكل بساطة الآر هي عبارة عن الجذر التربيعي ل 21.3 تربيع زائد 13 تربيع، والزاوية تبعتها كيف بدك تجيبها؟ تان انفرس ل 13 بالسالب على 21. أما بالنسبة للمقام فالآر تبعتك هي عبارة عن الجذر التربيعي ل 38 تربيع زائد ال 37 تربيع، والفاي تبعتك بتجيبها بهذا. على الآلة الحاسبة بتطلع القيم المنوطة بك، فحاصل قسمة هذا على هذا بتقسم 24 على 5 على 53 وبتطرح 31 بالسالب ناقص 44 بالموجب، فبصير عندك 47 من 112 و8 من 10. طبعا بنفعش بالنظر انك انت تحل هذا السؤال، بدك تتمرن عليه مرة واثنين وثلاثة. طبعا في الكتاب عندك مجموعة من الأمثلة والتمارين على نفس ايش؟ على نفس الطريقة. طيب خذ المثال التالي. هنا V1 معطي لك اياها بالتايم دومين، ايش بتساوي؟ ناقص 10 ساين اوميجا تي ناقص 30، و V2 20 كوساين اوميجا تي زائد 45، وطالب منك تحسب مين؟ V1 زائد V2. طبعا انا بدي احول هذه الى فيزور وبدي احول هذه الى فيزور، ويفضل اني احولهم بالبولر او الريكتانجولر واجمعهم وبعدين ارجع احولهم الى تايم دومين.
حتى نتغلب على هذه المشكلة ونحل هذا الكلام لازم أحط V1 بصورة كوساين أوميجا تي زائد فاي. فأول شيء بدي أتخلص من السالب، فبجمع 180 درجة، فبتصير إيش؟ بتصير موجب، لأنه الساين لما تحط لها 180 بتصير إيش؟ موجب. وعشان أحول الساين إلى كوساين بدي أطرح 90. إذا بعمل الكلام هذا على خطوتين. We need to convert V1 إلى الفورم VM كوساين أوميجا تي زائد فاي. أول خطوة بأجمع 180 عشان أتخلص من شرط السالب. إذا كانت بالموجب بلزمكاش هذه الخطوة، فبصير عندك 180 سالب 30 150. ولكن الساين في حد ذاتها تزبطش معايا، بدي أحولها لمين؟ بحولها لكوساين، فبطرح منها رقم 90، فبصير عندك 150 ناقص 90 هو 60. إذا صارت الدالة تبعتك V1 10 كوساين أوميجا تي زائد 60. الآن اكتب V1 و V2 بدلالة الفيزر. فإيش بهمني أنا من الدالة هاي؟ 10 وال60. ما بهمني من هاي 20 وال45. إذا V1 هي عبارة عن 10 و60. ال10 و60 هذه بدي أحولها لإيش؟ لريكتانجولار، فبتصير 10 كوساين 60 زائد جي كوساين ال60، فبتصير عندك 5 زائد جي 8.66. أما بالنسبة ل V2 هي عبارة عن 20 و45، فبتصير 20 كوساين ال45 زائد جي ساين ال45. احسب كوساين 45 واضربها في 20 وجيب الساين ال45 واضربها في 20 بيعطي لك القيمة هاي. إذا إيش ضل علي أحسب؟ V1 زائد V2. طيب اجمع لي إياهم مع بعض، فبتجمع X1 مع X1 2 وR1 مع R2، فصارت عندك V1 زائد V2 بتساوي هذه العلاقة. هل لقيتها؟ اعطاك السؤال بدلالة ايش؟ التايم دومين. حول لي اياها لتايم دومين اشوف. فايش بتعمل؟ هذه العلاقة اللي وصلنا لها. Convert the answer from phasor domain to time domain. ايش بعمل؟ بدي احولها ل VM زائد كوساين اوميجا تي في فاي. انا بلزمني رقمين، بلزمني الفي ام والفاي. كيف بدي اطلعهم من هنا؟ بدي احول هذه لبولر. فايش بلزمني؟ بلزمني الار والفاي. الار ايش بتساوي؟ الجذر التربيعي ل 19 تربيع زائد 22 تربيع هي 29، هذه الفي ام. والفاي هي الجذر، هي التان انفرس ل 22.8 على 19 بيعطيك 50. إذا تستطيع كتابة V1 زائد V2 29.8 في كوساين أوميجا تي زائد فاي. أوكي، زائد 50. هيك أنت بتكون اتعاملت مع الفيزر لإيجاد المحصلة، وبعد ما جبت المحصلة إيش عملت؟ حولتها إلى تايم دومين. هذا أسهل لك بكتير من المحاضرة اللي فاتت لما جمعت V1 زائد V2. كنت انت مضطر تفهم شوية علاقات تربط ما بين الساين والكوساين والتحويلات اللي بينهم. طيب في عندي مثال آخر على التكامل. لديك دائرة كهربية، الباور سورس تبعها بيشتغل ب 50 كوساين اوميجا تي زائد دلتا زائد فاي. الاوميجا ب2 والفاي تبعته 75. وعندي قيمة التغير في الجهد بالنسبة للتيار المقاومة، وقيمة التغير في الجهد بالنسبة للاندكتور أو الكاباسيتور. هدول عبارة عن إيش؟ عبارة عن معادلة حنتعامل معاها كتير في الفصل الجاي، ولكن أنا طالب منك تحسب الكرنت I. فإيش بعمل؟ فبدي احول كل حد من هذه الحدود، هذه تايم دومين، بدي احولها لمين؟ لفيزر دومين.
فالأربعة اي هذه بتضلها زي ما هي 4 كابيتال اي، هذه هي. اما بالنسبة لل8 تكامل اي دي تي بتصير 8 اي على دبليو في جي، لأن التكامل بقسم على مين؟ على دبليو في جي، لأنه هي نفس الشيء. أما بالنسبة للتفاضل ناقص 3 اي بضرب في دبليو جي. وإيش بهمني من هان؟ بهمني الأمبليتيود والفيز، فصارت 50 والزاوية فاي 75. فانتقلت من التايم دومين إلى الفيز دومين. أول شغلة بدي أتخلص منها مين؟ الدبليو. الدبليو قديش قيمتها؟ 2. عوض لي هنا 8 على 2 4 و3 في 2 ب6. 1 على جي بسالب جي، فبالتالي صارت سالب 4 سالب 6 صارت سالب ايش؟ سالب 10. وعندك 4 اي، خد من هدول عامل مشترك اللي هو المين؟ الاي. فايش ضل مكانها؟ 4 ناقص جي 10 بتساوي 50 في تصنع زاوية فاي 75. الاي تبعتك اللي انت بتدور عليها هي عبارة عن حاصل قسمة هذا على هذا. طيب مين احسن، احول هذا الى ريكتانجولار ولا احول هذا الى ايش؟ لبولر. بحول هذا لبولر لانه القسمة بتفضل البولر. فمن الأربعة والعشرة ايش بدي اطلع؟ ار وثيتا. الار جذر التربيع الى والتان انفرس بالضبط. فبالتالي بحول الأربعة وناقص جي 10 إلى ار وفاي، فطلعت قيمة الار وطلعت قيمة الفاي. ممتاز لعين كده. بروح برجع بكتبهم في المعادلة تبعتي، فبتصير اي مضروبة في مين؟ مضروبة في 10 77 وتصنع زاوية ناقص 68.2. إذا الاي بتساوي حاصل قسمة هذا على هذا. البولر فورم ايش بقول لك؟ قسم ال50 على 10 واطرح ال75 ناقص 86. اذا صارت عندك دالة التيار. احنا على ايش بندور لما بكون عندك مصدر جهد بمرر تيار في داخل مقاومة ومكثف وملف؟ قانون البولر لما بدك تيجي تقسم الاول على الاول وبتطرح في الفيز. فصار عندك 75 ناقص 68 هو 143، وهذه تترجم الى داله الجهد، داله التيار مع الزمن الى في التايم دومين، بتساوي الامبليتيود قيمه التيار اقصى تيار 4 امبير و64 في كوساين 2 تي زائد 143.2. نفس السؤال ولكن اعطيتك داله الجهد وطالب منك تحسب مين؟ في اوف تي. حنعيد نفس الخطوات للتمرن. بحول كل حد من هذه الحدود الى فيزر، او بنتقل من التايم دومين لانه هذه عباره عن متغيرات في الزمن، شايفين؟ بحطها في حاله ايش؟ فيزر دومين. اول خطوه اشتغل معايا على هاي 2 كابيتال في على مين؟ على اوميجا جي. الثانيه 5 كابيتال في، لانه داله الجهد المتغير مع الزمن لما بتتحول الى فيزر بتصير في كابيتال اللي تعلمنا عليها قبل شويه. 10 في دي تي. التكامل هذا ايش بصير؟ 10 في في كابيتال على اوميجا جي. ايش بيساوي؟ ايش بهمك من هذا كلها؟ بال50 والناقص 30. احسنت. اذا بتصير عندك 2 في جي دبليو زائد 5 في زائد 10 في على جي دبليو في 50 وناقص 30. الدبليو 5 والجي بالمقام سالب جي. اذا هاي صارت 2 في 5 10 زائد 5، وهذه 10 على 5 2، وعندك اشاره سالبه بتيجي فوق، فبتصير عندك الداله كالتالي: جي 10 في زائد 5 في زائد ناقص جي في 2 بيساوي 50 وناقص 30 الزاويه. مره ثانيه خذ لي معامل مشترك الفي اللي هو الفيزر مضروب في 5 زائد 8 جي بيساوي هذا الكلام.
مرة ثانية حنحول الخمسة زائد جي 8 إلى ار وثيتا. فبقول جذر التربيع إلى 25 زائد 68 زائد 64 بيساوي 9.3 و40. أما بالنسبة للفاي بيساوي تان انفرس لمين؟ ل 8 على 5 بيعطيك إيش؟ 58 درجة. هذه بدخلها هنا وبعيد تكرار العملية، فبتصير عندي الفي تساوي حاصل قسمة هذا على هذا، فقسم 50 على 9.43 وسالب 30 سالب 58. إذا بتعطي لك المعادلة هاي. حول لي إياها إلى التايم دومين، فبصير عندك فرق الجهد V as a function of T بيساوي 5.3 كوساين الخمسة تي زي ما هي ناقص 88. ايش الفرق ما بين هذا الإثارة وهذا الريسبونس؟ هذا اللي طلع. كيف حسبته؟ بالتعامل مع الكومبلكس نمبر والفيزور. وطبعا هذه المعادلة من وين انت جبتها؟ هي علاقة الجهد على كل عنصر من عناصر الدائرة الكهربية قد تطبيق قانون كيرشوف. اوكي؟ إذا بدي اياك ما تهضمش حقك في انك تدرس هذه المحاضرة جيدا وتراجع قدراتك في حل التمارين الشبيهة بالمسائل والأمثلة اللي حليناها، لأنه المحاضرة الجاية ستعتمد اعتماد كبير جدا على مفهوم الفيزور، ومش المحاضرة الجاية من هلا لما نخلص الكورس. ونلتقي في المحاضرة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.